wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back you. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل. معكم محمد من سير كوميل. اليوم باش نحكيو على نوتر برودوي هذايا من فوكس. هذيا سيتي سونترال سيرتيفي لا سونترال ST3B. سونترال تري كوني في العالم الكل، موجودة برشا، مستعملة بالكدا. واش معناتها سونترال؟ برشا من الناس متعرفش معناتها سونترال. سونترال في السيستم دو سيكوريتي هي السيرفو نتاع السيستم الكل. معناتها سونترال هي مش تاكتيفي وديزاكتيفي السيستم كامل باللي كابتور نتاعو والسيران وكل شيء. هي اللي مش تجاري لي كابتور، معناتها الكونتاكتور دو بورت، ديتيكتور دو موفمون انترن، فما الاكسترن، عندنا دي تيليكوموند، فما سيران فيلار ولا سون فيل، عندنا لي موديل دوموتيك، عندنا لي سويتش الكترونيك. والسونترال هي اللي باش تنوتيفي لوتيليزاتور بروبريتير نتاع لا ميزون كونو فما سرقة في دارو، que ce soit notifié par SMS ou notifié par appel téléphonique, etc. Le ST3B نتاعنا هي سنترال تخدم على لي ريزو PSTN و GSM، معناتها تخدم على لي ريزو تليفونيك. معناتها وقت اللي فما سرقة كيفاش مش نوتيفي المولى الدار، تبعثلو كو سوا SMS وتكلمو بالفوكال. بون السنترال نتاعنا هذه تسيبورتي حتى ل4 نوامر، كو سوا يكونوا موبيل ولا فيكس. كيما تشوفوا هوني عندنا كلافي تاكتيل éclairé bien sûr، وعندنا لاسيستونس فوكال. لاسيستونس فوكال هي سنترال تحكي معاك باش تقول لك اش تعمل بالضبط. بون كيما تلاحظوا هوني لاليمونتاسيون ماهيش برونشي. بون اون فيت الالارم نتاعنا هوني قاعده تخدم سو باتري، فيها باتري ليثيوم انتجري. كيما تعرفوا سيستم دو سيكوريتي ميم حتى كي يقص الضوء لازم يقعد يخدم. دونك السنترال نتاعنا هذه كيف السيستم ولي كابتور اللي دايرين بها الكل، حتى كان يقص الضوء يخولوا لك كونك تخدم بها حتى 7 حتى 10 سوايع وتنجم حتى اكثر. بون السنترال نتاعنا هذه تسيبورتي حتى 32 كابتور سون فيل كيما هذوما باغ اكزومبل. تسيبورتي 8 تيليكوموند. عندها دي زون فيلر، تشوفوا هوني عندنا 8 زون فيلر. هوني عندنا لومبلاسمون تاع الكارت سيم، عندنا لومبلاسمون تاع كارت SD اللي ميزا جور اتسيتيرا، عندنا البور نتاع ليني تليفونيك فيكس، عندنا البور نتاع لاليمونتاسيون. بون الديكلونشمون نتاع السيستم تاعنا نجمو نعملو ان ارميمون توتال ولا بارسيال. معناتها نجمو نخدمو في الدار لي كابتور اللي عندنا الكل، كيما نجمو نعملو ان ارميمون بارسيال. معناتها مثلا نخدم كان من الداخل، ولا نخدم وحيد ونخلي وحيد، ولا باغ اكزومبل انا صار في داري نحب شباك نحبو يقعد محلول، نجم نفورسي ديجا الفولت هذيا نتاع حاجه ناقصه. نجم كي نعمل ارميمون يبدا عندي كابتور محلول ليتا نتاعو هكا باغ اكزومبل، ومالغري هيك نعمل لارميمون ونكون عادي. اما اون فوا الشباك تسكر باش نمشي نرقد، اذا عاود يتعمل السيستم بعديك مش ديكلونشي. بون السنترال نتاعنا فيها ان كود ادمينستراتور و 7 كود 16 كود يوتيليزاتور. معناتها ادمينستراتور هو اون جينيرال هو اللي يمشي يركب لك السيستم دو سيكوريتي. ان ادمينستراتور مش اي واحد ينجم يدخل اون طونك كادمينستراتور، خاطر الادمينستراتور ينجم يعمل كل شيء. بون لازم سافوار فيغ. معناتها السنترال فيها دي فونكسيوناليتي كبار لازم حد يعرفها بالباهي. وعندنا 16 كود يوتيليزاتور، معناتها ينجم يكون عندنا في الفامي نتاعنا 16 واحد، كل حد عنده المود باس نتاعو. باش ندخلو اون طون كيوتيليزاتور لازمنا نعملو اوثنتيفيكاسيون. بون في السنترال باغ ديفو فوكس يخرجوا لي سنترال افيك المود باس 1 2 3 4 باغ ديفو. بون باش ندخل السيستم تاعي باش نعمل ان ابوي لون ا توش ايطوال بوندون 3 سكوند، يطلب مني المود باس. كومبوزي المود باس يوتيليزاتور اللي هو 1 2 3 4، نعمل دياس. لي زوبسيون ينجم يعمل يوتيليزاتور كو سوا ينجم يبدل الوقت كي تنزل 1،
عندنا دو نجمو نبدلو لي مود باس بون باغ ديفو كيما قلنا 1 2 3 4 نجمو نبدلوه بون اون فوا نعملو اوكي باش يقول لنا شنو هو ليوتيليزاتور بون عندنا جوسكا 16 يوتيليزاتور مثلا نجرب ندخل 20 حاجه يقول لي لا يقول لي الماكسيموم تاعك 16 بون هذا اذا كان نعمل اوكي باش يقول لي ديفيني المود باس تاع ليوتيليزاتور 16 احنا حاليا عندنا يوتيليزاتور واحد عندنا تروازيامون هوني باش نديفيني لي نيميرو دو تيليفون نتاعي جوسكا 4 bon 5 et 6 deux autres options en fait 5 définir nombre d'appels téléphoniques معناتها كي تكلم انت السنترال قداش من تنوقيزه باش تهز عليك اوتوماتيكمون 6 définir inspection mot de passe téléphonique معناتها وقت اللي انت تكلم السنترال بالتليفون نتاعك كو سو تكزيجي عليك مود باس باش نجم تدخل لي زوبسيون ولا لا بون عندنا 4 نيميرو كيما قلنا من 1 2 3 جوسكا 4 باش ندخل النمرو التليفون الاولاني اذا ندخل النمرو نعمل ديس تويكا انغوجيستري نجم نخرج اي فوالا تو ديجا عندي ان نيميرو دو تليفون اللي هو انستالي بالنسبه لي فونكسيوناليتي تاع الكونفيغوراسيون اللي نجم يعملهم هو الادمينستراتور عنده ان مود باس اللي هو يخرج بار ديفو من دار فوكس اللي هو 0 1 2 3 4 5 بون دو لا ميم فاصون باش نعملو بي 3 سكوند على الايطوال باش ندخلو مود باس administrateur هوني عندنا une infinité نتاع دي فونكسيوناليتي اليوم كفكرة فيت في باش نمشيو لوبسيون 5 définir périphérique sans fil هوني باش نعملو انغيسترمون نتاع لي ديفيرون كابتور نتاعنا définir les télécommandes هوني باش ندخل لي تيليكوموند un pour reconnaissance bon عندنا jusqu'à نجمو حتى 8 télécommandes configuration تاع البريمير bon باش نعملو جوست ننزلو على قسم التيليكوموند يعمل ريكونيسونس او ديجا كتب لنا النوم نتاعها نعملو انغيسترومون bon تويك باش يطلب نيميرو 2 تيليكوموند 3 اتسيتيرا ديجا عندنا واحدة نحنا تو باش نخرج 2 définir les détecteurs هوني باش نعمل انغيسترومون تاع لي ديتيكتور اللي عندي في الدار الكل السون فيل هوني بار كوداج هوني باش نقولو ديتيكتور 1 déclencher le détecteur هوني déjà capteur enregistré mais صارت reconnaissance déjà يعرف الكابتور نجم نخرج هذه معناتها دخلنا ان كابتور اي ان تيليكوموند نجمو نعملو ارميمون نتاع السيستم كو سو سوا بالتيليكوموند نزو على البوطون هذايا ان فيت هوني ديكلونشينا سيستم ارمي دونك تويكا باش تبدا الخدمه نتاعو اون فوا تو فما اقل موفمون ولا حاجه باش تديكلونشا الالارم باغ اكزومبل اذا كان حل دونك اي كابتور باش يديتيكتي اي حاجه حتى كان عندنا كابتور دو موفمون ولا لي زوتر كابتور طول باش تديكلونشا الالارم باش يجينا ان اس ام اس على الموبيل كونو راهو فما سرقه ومش يكلمك زادا تبعث لك اس ام اس وتكلمك بون تو تي كونفيغورابل تنجم تختار كون تبعث لك ان اس ام اس تنجم تختار كون تكلمك هكا الوقت تخلي لك مده مثلا كي انت تعمل سيستم ارمي كيما هكا هي محطوطه بار ديفو 10 سكوند معناتها انت كي تعمل ارمي تخرج من دارك تخلي لك 10 ثواني لي كابتور ما يخدموش ما بين انت خرجت وكذا اتسيتيرا يون فوا فيو 10 ثواني بعديك باش تولي ديكلونشي كيف فما ان روتار على لونطري كيما روتار على سورتي دوما انت تبدا داخل بالطبيعه باش تخلي لك انترفال صغير قبل ما تقوم تعيط
بون السيرين اللي سمعتوها هي السيرين انترن نتاع السنترال هذيا. بون فيها اون سيرين انترن هي 90 ديسيبل قوية تسمع بالنسبة لجيرانك القراب. بون اون فوا تحب كونو السيستم معناتها يعيط اون سيرين بلو فورت معناتها كونك تفزع على الحي كل ويوصل حتى دي ديستونس كبار تولي تعمل اون سيرين اكستيريور سيرين واحدة أخرى مش السيرين انتيغري نتاع السنترال فوكس. تويكا باش نشوفو كيفاش الكومونيكاسيون تصير بين السنترال والتليفون نتاعنا. بون فيت السنترال اون فوا ديكلونشيت اي انتروجيون باش يجينا من جهة اس ام اس على التليفون وبعد تكلمنا. نجربو. هوني احنا اللي قصينا على السيستم كما شفنا بعثنا اس ام اس وكلمتنا. بون هذا سيت ان سونس. نجمو ان دوزيام سونس. السونس الاول كان من السنترال حتى للتليفون نجمو السونس الثاني من التليفون للسنترال. فما دي زوبسيون اليوم اول شيء بون عندنا اون ابليكاسيون تيك سيكوريتي هذه سيت اون ابليكاسيون اللي نلقاوها على البلاي ستور ولا نلقاوها على هواوي اب جالوري ولا على ابل ستور. هذه تعاوننا باش ا ديستونس بالريزو تليفونيك نكومونديو السنترال نتاعنا كسوا نخدمو سيستم ولا نقصو عليه ولا نعملو ارميمون بارسيال ولا نشوفو ستاتيو ولا نخدمو موديل دوموتيك اتسيتيرا. هوني نجمو نعملو اجوتي ان كونت نختارو شنو التيب. هوني عندنا اول واحدة جا ليست تي 3 بي نعملو سيليكسيوني. هوني ندخلو ان نو اللي نحبو النيميرو نتاعها والمود باس يوتيليزاتور. هوني ديجا عندنا انغوجيستري. Bon, شوفوا les différentes options. نجمو نعملو par exemple activer. Voilà, يهزنا للميساجري جوست نبعثو الميساج. Une fois يوصل الميساج للالارم elle sera déclenchée. تويكا السيستم نتاعنا ارمي. نجمو زادا سينو اوتر اوبسيون كونا نكلموها ديريكتومون نطلبو السنترال نتاعنا. هوني يطلب علينا المود باس خاطر حنا اكزيجينا كونا ندخلو مود باس. Appuyez sur 1 pour armer, appuyez sur 2 pour désarmer, appuyez sur 3 pour armer. Opération réussie. Système désarmé. عملنا دو سيستم ديزارمي. نجمو نغلقو على روحنا. السنترال ديتكتي لاكسيون ولات ديزارمي. هذه كانت اون فيو جلوبال نقطة من البحر على فونكسيوناليتي اللي تنجم تعمل من ST3B. Merci pour votre attention et à la prochaine.